Alors دابا نمشيو نشوفوا هاد لا كونستركسيون ديال هاد لي برونش بارابوليك، يعني في لو غراف اولا في ملي كنجيو نرسموا هاد لي برونش بارابوليك شنو كيكون الشكل ديالهم. الوغ بالنسبه لي زاسامبتوط كنا شفنا بان لا كورب اذا كان عندنا اسامبتوط دونك كيكون لا كورب ماشي كيقرب من هاد الاسامبتوط، سواء يكون اسامبتوط فيرتيكال اولا اوريزونتال اولا اوبليك. دونك اذا بغيتو تشوفوا الشكل ديالهم نرجعوا ديك الريزومي اللي نزلت لكم ديال لي زاسامبتوط. الوغ بالنسبه لي برونش بارابوليك العكس ديال لي زاسامبتوط، يعني ان لا كورب ملي كنقول بان واحد لا فونكسيون الى دمي اون برونش بارابوليك لي ديريكسيون ديالو سوا لاكس دي زابسيس اولا لاكس دي زوردوني اولا اون دروات، يعني ان هاد لا كورب كيكون ماشي مع هاد لاكس اولا هاد لا دروات بالحق كيكون ماشي وكيبعد. نعطيكم اكزومبل باغ اكزومبل هنايا. دونك عندنا واحد ليكزومبل ديال هاد لا فونكسيون دونك ديفيني بار اف اكس. دونك الديفينيسيون ديالها يعني معرفه على هاد الشكل راسين دو اكس. الوغ كنقولوا بان هنايا عندنا هاد لا فونكسيون الى دمي اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس او فوازيناج دو بلس لانفيني. علاش؟ حيت لا ليميت ديال اف اكس في بلس لانفيني هي بلس لانفيني، كتعطينا بلس لانفيني موراها. دونك دائما باش نحدو سوا برونش بارابوليك سوا اسامبتوط اوبليك، اول حاجه كنبداو لا ليميت ديال لا فونكسيون في بلس لانفيني اولا مو لانفيني، حتى اذا هاد لا ليميت عطاتنا لانفيني عاد كنمشيو نحسبوا لا ليميت ديال اف اكس سور اكس. الوغ دابا مشينا حسبنا لا ليميت ديال اف اكس سور اكس كون اكس طون فيغ بلس لانفيني، حيت قلنا داكشي اللي كنبداو به كون اكس طون فيغ لانفيني، ديك لانفيني اللي عندنا هنايا سوا بلس اولا موا هي اللي كنخلو في لي 3 زيتاب. الوغ حسبنا لا ليميت ديال اف اكس سور اكس جبرناها ايغال ا زيرو. دونك كتعوضوا لا فونكسيون بالقيمه ديالها اللي هي غاسين اكس. دونك غاسين اكس ديفيزي بار اكس، دونك اذا ديتو بحال هكا كتعطينا فورم انديتيرميني. الوغ هاد اكس اللي كاين في المقام كنرجعوه غاسين اكس او كاري. دونك كتسامبليفي واحد الغاسين اكس في البسط والمقام كتبقى لنا 1 سور اكس. الوغ لا ليميت ديال 1 سور غاسين ديال اكس باردون غاسين اكس ماشي اكس 1 سور غاسين اكس، دونك كون اكس طون فيغ بلس لانفي كيعطينا 0. الوغ هنايا لا ليميت كتشوف بان لا ليميت ديال اف اكس سور اكس عطاتنا 0. وحنايا شنو قلنا بان اذا كانت لا ليميت ديال اف اكس سور اكس كتعطينا 0، الوغ في هاد الحاله كنقولوا بان هاد لا كورب ديال لا فونكسيون الى دمي اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس. الوغ الشكل ديال هاد يعني كنرسموا هاد برونش بارابوليك. الوغ قلنا لا فونكسيون هذا راه لا كورب، هذا راه لا كورب ديال لا فونكسيون اف. الوغ هنايا عندنا اف الى دمي اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس. دونك هذا هو لاكس دي زابسيس محور الافاصيل. الوغ هاد لا كورب مع البرونش بارابوليك ديالو كيكون ماشي وكيبعد. دونك كتشوفوا هنايا لا كورب ماشي وكيبعد على لاكس دي زابسيس. علاش؟ حيت عندنا لاكس دي زابسيس هنايا هو برونش بارابوليك. الوغ دابا نمشيو برونش بارابوليك. الشكل ديال برونش بارابوليك ديال لي ديريكسيون ديالو هو لاكس دي زوردوني. الوغ هنايا عندنا واحد ليكزومبل ديال لا فونكسيون x à la puissance 3 x au cube. alors la limite ديال f x plus l'infini هنا حسبنا غير plus l'infini وصافي. دونك كاين حتى مول l'infini بالحق حسبنا غير في يعني دينا غير اكزومبل غير مثال واحد. دونك لا ليميت ديال اف اكس بلس لانفيني عطاتنا بلس لانفيني. دونك المرحله المواليه شنو كنعملوا لا ليميت ديال اف اكس سور اكس. الوغ حسبنا هاد لا ليميت ديال اف اكس سور اكس يعني اكس على بويسونس 3 ديفيزي بار اكس. دونك كتبقى لنا لا ليميت ديال اكس او كاري. الوغ لا ليميت ديال اكس او كاري كون اكس طون فيغ بلس لانفيني كتعطينا بلس لانفيني. حنايا قلنا اذا كان عندنا لا ليميت ديال اف اكس سور اكس عطاتنا لانفيني سوا بلس لانفيني اولا لانفيني، الوغ في هاد الحاله كنقولوا بان هاد لا كورب الريبريزونطاتيف ديال هاد لا فونكسيون الى دمي اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زوردوني. دونك ميم شوز هنايا شوف في مول انفيني حسبناه في مول انفيني. دونك لا ليميت في مول انفيني كيعطينا مول انفيني. علاش؟ حيت عندنا اكس على بويسونس 3 دونك مول انفيني على بويسونس 3 كتبقى لنا مول انفيني. الوغ ليميت ديال اف اكس سور اكس دونك كتبقى لنا ليميت ديال اكس او 4 هي كتعطينا بلس لانفيني. الوغ في هاد الحاله كنقول بان لا كورب سي ادمي اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زوردوني او فوازيناج دو بلس لانفيني اي موال لانفيني، حيت جبرنا فحال في بلس لانفيني وفي موال لانفيني بجوج بهم لا ليميت ديال اف اكس سور اكس كتعطينا بلس لانفيني. الوغ دابا نمشيو نشوفوا الشكل ديال هاد برونش بارابوليك لي ديريكسيون ديالو هو لاكس دي زوردوني. الوغ ملي كنقولوا
برونش بارابوليك اللي لاكس ديالو هو لي ديريكسيون ديالو هو لاكس ديزوردوني، يعني ان كتكون لا فونكسيون ماشي وكتبعد من لاكس ديزوردوني. الوغ هادي اللي بالغوز هادي، دونك هادي لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لا فونكسيون اكس على بويسونس 3. هذه هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالها. عندنا قلنا لا كورب ديال هاد لا فونكسيون اللي هو هذا، il admet une branche parabolique les directions ديالو هو l'axe désordonné، يعني ان لا فونكسيون كتكون عندنا هنايا من 0 بلس لانفيني لا فونكسيون اي كروسونت. الوغ هنايا تكون من 0 بلس تكون ماشيه طالعه، هي كروسونت بالحق ماشيه وكتبعد من لاكس ديزوردوني. علاش؟ حيت عندها برونش بارابوليك في هاد لاكس ديزوردوني. ميم شوز هنا في هاد لا بارتي ديال من موال لانفيني حتى 0، دونك غتكون هاد لا فونكسيون دونك غتكون كروسونت ياك. دونك حتى هي عندنا الا ادمي اون برونش بارابوليك هنايا مع لاكس ديال لي زوردون، يعني ماشي وكتبعد سوا في هاد لا بارتي نيجاتيف ولا في هاد لا بارتي بوزيتيف. دونك دابا نمشيو اخر برونش بارابوليك. دونك عندنا هنايا برونش بارابوليك لي ديريكسيون ديالو هي لا دروات لي ليكواسيون ديال y ايغال ا اكس. بيان سور تكون ا ديفيرون دو زيرو، حيت اذا كان عندنا زيرو يعني اذا كان ا كتساوي زيرو يعني انها تكون عندنا y ايغال ا زيرو. في هذيك الحاله غيرجع لينا عندنا اسامبتوت اوريزونتال اذا عندنا y ايغال ا زيرو. دونك كنجنبوا هنايا خص يكون ا ديفيرون دو زيرو. دونك قبيله كنت شرحت لكم الطريقه باش كنخرجوا باش كنعرفوا بان يعني في شي حاله في شي فونكسيون عندنا برونش بارابوليك لي ديريكسيون ديالو هو لواحد لا دروات ليكواسيون ديالها هي هذه y ايغال ا اكس. دونك قلنا كنحسبوا لا ليميت ديال اف اكس سور اكس كتعطينا ا، مورا كنحسبوا لا ديفيرونس ديال اف اكس مو ا اكس. الوغ هنايا اذا عطاتنا بلس لانفيني دونك كنقولوا بان لا دروات لي ليكواسيون ديالها y ايغال ا اكس est une branche parabolique. او لا كنقول في هذه الحاله بان سي يعني لا كورب ديال لا فونكسيون الا ادمي اون برونش بارابوليك لي ديريكسيون ديالو في هذه الحاله ماشي لاكس دي زابسيس ماشي لاكس دي زوردوني، وانما تكون هاد لا دروات لي ليكواسيون ديالها هي y ايغال ا اكس. الوغ هذا هو لا فورم ديال هاد برونش بارابوليك. دونك هاد لا دروات كدوز من اصل المعلم. علاش؟ حيت عندنا ا اكس. دونك اذا كان عندنا x ايغال 0 دونك y ايغال 0. دونك هنايا بحال عندنا اون فونكسيون لينيير داله خطيه. دونك ندوز من اصل ديال المعلم لوريجين ديال الغوبير. الوغ بالنسبه لا فورم ديال لا كورب دونك يقدر يكون بحال هيدا، يعني ماشي من هنايا طالع اولا من هاد الجهه اولا يقدر يكون بحال هيدا. المهم دونك يقدر يكون كما يعني يقدر يكون في شي حاله من هاد اربعه الحالات اللي عندنا هنايا. غير خاص يكون لا كورب هنايا بطبيعه الحال غيكون خاصو يكون ماشي وكيبعد من هاد البرونش بارابوليك. حيت اين فوا تسمعوا برونش بارابوليك يعني ان لا كورب ديال ديك لا فونكسيون كتكون ماشيه وكتبعد، سواء اذا كان عندنا برونش بارابوليك في لاكس دي زابسيس كيكون ماشي وكيبعد من لاكس دي زابسيس، كان برونش بارابوليك في لاكس دي زوردوني كيكون ماشي وكيبعد من لاكس دي زوردوني. اذا كان عندنا برونش بارابوليك في مع اون دروات دونك كتكون لا كورب كتكون ماشيه وكتبعد من ديك لا دروات. الوغ بالنسبه لهاد لي كورب دابا حاليا في لي زيكزارسيس ما بقاوش نعدلوا لي كورب، يعني غير تعطوني لانتربريتاسيون جيومتريك بعدا تكونوا شابرين مزيان هاد يعني هاد لانتربريتاسيون جيومتريك سوا في لي اسامبتوت سوا في لي برونش بارابوليك. عاد ان شاء الله نبقى نعطيكم دي زيكزارسيس اللي فيها لا كونستركسيون ديال لي كورب. ديك الساعه تفهموا مزيان نشرح لكم كي كنرسموا هاد لي برونش بارابوليك لي اسامبتوت ايتترا، حيت باقي الكور باقي ما ساليناش.